بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب
صدق الله العظيم. الله يديك ألف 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 يا أخي أبو بكر، ما شاء الله عنك. كمان طاقم المصورين حبيبي أبو العبد. علي قبل ما تطلع من عندك أبو العبد خليه تسجل الأذان عن نظيف عشان نختم. أنا عم بطلبوا مني يأذن. راح نصور أذان مع الأخ أبو بكر. مسك الختام أذان عم علي. المسك الختام كله يرتاح شوي. ومطلوب طبعا الأذان من أبو بكر. إن شاء الله. ما شاء الله عنه. يلا مسك الختام الأذان إن شاء الله. أبو الوحيد حبيب الشاب. هذا توقف أبو بكر. أحسن. رفعته. هات الكرسي هات. حبيبي. شو حابب يسمع أبو العبد؟ أذان. اسمع أكثر أذان بقشعر الأبدان. أكثر أذان؟ بقشعر الأبدان. اديني كوباية مي. يا راسي. هذا إن شاء الله راح أسمعكم أذان. أذان هو مقام كرد. ما شاء الله. إن شاء الله. قريب على الأطراف. حلو. نشوف. الدرجة الثانية بمول. درجة 5. يلا نتكلم عنه. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
ما شاء الله يا الله ابو يعطيك بكر. العافية حبيب قلبي عم علي. اسم الله عليك. طيب حبايبي زي ما شاهدتونا أخونا بالله علي درويش، أخوك بالله محمد بكري، هون العم أبو العبد أبو العبد، الله يخليك أبو العبد. موسى الشولي، أحلى صوتيات وملك أستاذ بالفن والموسيقى. حبيبنا أبو العبد إن شاء الله بضلك كبير سامع بأعمالك وبشغلك ومحبتك للناس وعطائك للجميع. أبو العبد علم. حبيبي حبيبي يعطيكم العافية حبايبي، عليك. تصبحوا على ألف ألف خير حبايبي. إيش طبعا أنا بشكر أولا رب العالمين على وجوه الطيبين أبو العبد ومحمد أبو السعيد. حبيب قلبي كانت مبادرة جدا جميلة مباركة، وربنا يجعله في ميزان الحسنات إن شاء الله للجميع. ان شاء الله. كل إنسان شهدنا وشافنا إن شاء الله تكون النية، طبعا النية هي نية مع النية صالحة إن شاء الله. ان شاء الله رب العالمين. واللي بدي ينشر الفيديو بارك الله فيكم والله يجزيكم الخير.